السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بالف خير. اليوم ان شاء الله رجعت بكم لمحل الاواني الشعيب ديال المدينة اللي داير solde وتخفيضات جد مهمة في بعض الاواني. انا ما صورتش كلشي، صورت غير الحاجات اللي جديدة واللي مهمة. فكيف كتشوفوا اواني شعيب دائما كيبرعنا بالماعن باثمنه جد مناسبة في متناول الجميع، و كنتمنى لكم فرجه ممتعة معايا في هذا الفيديو. ما تنساوش تدعموني بال like والاشتراك للقنوات، وغادي نبداو على بركة الله. كاينين هاد الصينيات اللي كيف كتشوفوا هادو اللي الثمن ديالهم 50 درهم، الثمن ديالهم 50 درهم ديال هما ماشي فضة vrai ولكن كيبانوا بحال ديال الفضة، ودايرين ليهم 50 درهم. بالنسبة لهاد الكيسان البنات ف 80 درهم، هانتوما كيف كتشوفوا حتى هما 80 درهم، 12 ديال الكاس، فيهم الالوان، فيهم الخضر الاحمر مخلطين، فيهم بزاف ديال الديزاينات. انا ما صورتهمش كاملين، صورت غير الجديد. الثمن ديالهم 80 درهم. فاواني شعيب دائما كيبرعنا بالماعن، الصراحة كيجيب des articles اللي كيحمقوا، ودائما الجديد عند اواني شعيب. هاهما كويسات 80 درهم، صراحة زويونين. بالنسبة لهاد المبخرات هادو كيف كتشوفوا فحتى هما داير ليهم 50 درهم، زوينين ال design ديالهم زوينين كيف كتشوفوا. شوفوا الشكل ديالها شحال زويون، فيه جوج ديال الاشكال، كاين هادي كاينه هادي في ال doré زويونه كاملة، دائما الثمن 50 درهم. وكاينه هادي اللي بالكحل كيف كتشوفوا بالكحل وال doré، حتى هي الثمن ديالها 50 درهم. صراحة مبخرات زويونين. كاينه هاد ال saladier كيف كتشوفوا ب6 ديال الطبيصلات ديالها، والثمن ديالها حتى هي 80 درهم. 80 درهم الثمن ديالها. راه الزجاج ديالها ثقيل البنات، الزجاج ديالها راه ثقيلة، الزجاج ديالها زويون، انا عجباتني بالثقاله ديالها، ثقيل زعما يعني 6 ديال الطبيصلات وهذيك ال saladier الكبيرة. كاينين هادو دايرين 20 درهم البياسه. هادو دايرين 20 درهم البياسه، كنقدروا نحطوا فيهم الفواكه هكا، الفواكه الجافه. كاينين هاد البلاطوات اللي جوج ب60 درهم كيف كتشوفوا، جوج، كاين هذا الصغير وكاين اللي كبر منه ب60 درهم، فيه هذا بالكحل وفيه هذا بالازرق، الثمن ديالو 60 درهم. كاينين هادو اللي دايرين جوج ب50 درهم، هاد les bonbonnières صغار دايرين جوج ب50 درهم. كتشوفوا جوج ب50 درهم. هادو انواع ديال الكيسان دائما 80 درهم. كاين هاد الميزان ديال الكوزينة الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد الشكل هذا وكاين هاد الشكل هذا في البيض. صراحة هذا ديال الكوزينة زوين، عجبني هذا اللي فيه العطريه، وكاين هذا انا عندي بحاله، ولكن هذا الاخر زويون مستيلي. دائما الثمن 50 درهم ديال هادو 5 دراهم. هاد الطبيصلات 5 دراهم بياسه، زويونين هادو. كان دار لهم برومو واحد المرة كان 4 ب20 درهم، دابا داير لهم 5 دراهم البياسه، 5 دراهم البياسه. هادو 4 ب20 درهم. هاد الطبيصلات الطوال. فيه كاينين الطوال، كاينين المربعين، كاين ثلاثة الاشكال، 4 ب20 درهم. نحطو فيهم شليضات، نحطو فيهم طلع ما نديروه وحنا العيالات راه ما كنغلبوش في الكوزينة شنو الاستعمالات اللي غنستعملوهم. المهم 4 ب20 درهم هادو. كاينين هاد الطباصل ديال 43 دايرين 60 درهم البياسه. هادو كبارين البنات، كبار. هذا راه كيبان بحال القصريه، فيه هاد الشكل هذا وفيه هذاك الشكل الاول. الثمن ديالهم 60 درهم الواحد. 60 درهم. كاينه هاد l'aspirateur هادي دايرة 200 درهم. هادي اول مرة كيجيبها اواني شعيب، دايرة 200 درهم، 200 درهم. هادي خفيفة الصراحة، زوينة، عجباتني، ولكن dommage انا عندي جوج ما نقدرش ناخذها. زوينة، 200 درهم هادي. كاينين هاد الطباصل كذلك حتى هما 20 درهم، 3 مدورين، 3 ب20 درهم، دايرين بحال زليفات صغار، دايرين 20 درهم. 3 البياسات ب20 درهم. صراحة جبت هاد الشكل ديال les fleurs، وهاد الشيء كاين ابتداء من 30 درهم وانتي غادا. انا صراحة ما سولتش على الاثمنه ديال هاد الشيء كامل، وزويونين صراحة. بغينا نديكوريو بهم بيوتنا وداك الشيء، عجبوني ولكن ما خديتش منهم صراحة. من بعد ندير، لانه باقي عندي شي مشاكل وداك الشيء، مازال ما خديتش منهم. عجبوني هادو الصراحة، فيهم الاشكال والانواع كيف كتشوفوا. هو راه ماشي ورد حقيقي، غير اصطناعي، ولكن زويونين. تقدري تزيني بهم الدخلة ديال الدار، ولا عندك شي couloir ولا شي حاجة، نزينو ديورنا هكا. كنبغيو نشوفو ديورنا هكا مبهجه. صافي هادشي اللي كاين. هادشي ما فيديو خفيف ظريف، ما طولتش، ما صورتش كلشي، لانه كاينين des articles اللي قدام ما بغيتش نصورهم. وكاينين هاد الطويسلات، هادو التصاورات كيف كتشوفوا هانتوما. كنتمنى يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعموني بال like والاشتراك، وشكرا لكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.